شو بدك شربنا شيء طيب؟ اول شيء Ninja Fruit، كل شيء طيب. انت شو على بالك؟ اول مرة بتفوت على Ninja Fruit؟ اول مرة. قد حبيبي. اول مرة بتفوت على Ninja Fruit؟ صحيح حبيبي، وحدي بزيادة. اول مرة بتفوت على Ninja Fruit؟ اول ما بدي شيء juice، شو بتشربني شيء juice على ذوقك؟ حبيبي. خلص انا بحل لك سؤال شو هي؟ هلا هو بحل يا ابني، عمل له منها على ذوقك. اعمل لي شيء على ذوقك. اول مرة بتفوت على Ninja Fruit؟ اول مرة صح حبيبي. هيدي dragon fruit من Ninja Fruit. بتشهي صراحة. مضبوط طيبة. فينا بس ناخذ غير شيء؟ قل لي شو على بالك انت؟ اعمل لي cocktail juice. يا ابني اعمل له cocktail juice. اول مرة بتفوت على Ninja Fruit؟ اول مرة. تفضل. وهيدي cocktail juice يا بطل. حبيبي بس لا لا عم تدوقها، بس سؤال. عم دوقها بركي ناقصها شيء يعني. بدوقها من هونيك مش من كبايتي خيي. قاسمين انا وياك بالعملية، فينا نبدلها؟ اول مرة بتفوت على Ninja Fruit؟ اول مرة. تفضل. حبيبي. شو اللي زعجك؟ شو بك؟ بدي بدلها please. ليه خيي؟ شو بك؟ خيي ما بدي اشربها هيك. بدي بدلها. ليه يا اذا بتريد يا خيي ما بشربها. ادينا بعد وحده. هي ذاتها. اول مرة بتفوت على Ninja Fruit؟ اول مرة يا خيي، اول مرة. تفضل. واخر مرة. ليه حبيبي؟ مش مزبوطة تدوق من كبايتي يعني. وهيدا cocktail juice، قلت لي اول مرة بتفوت على Ninja Fruit. اول مرة يا اخي. لا بزع معك برنامج يشتغل غير بزع انا وياك. اول شيء هذه كاميرا هونيك، ما بدي مع الصبر. تعيش وتاكل غيرها.